شكون اللي خلاك دير هادشي هذا؟ شفت واحد التصريحات بحال دابا التصريح ديال زيكو، يعني تيهضر وقال بانه لا احد خير منا. غادي يخلي الناس غير يهضروا عليك. حنا المنتخب ديال مصر مزيان، ما كاين حتى مشكل، ولكن اللي باش يقول بانه حنا هما احسن ما كاين، يعني خلي الطرف الاخر هو اللي يهضر عليك، ولكن يخلي الناس يقولوا عليك بانك راك مزيان، ماشي تقول انا هو احسن واحد. دابا حيت واحد شي الحسابات كاين اللي تيحسب بهذا الشكل، تيقول انا عندي القاب كثيرة وهذا ما عنده لقب واحد، مش انا اذا ندير انا كاس العالم الله يربح، ولكن بدون ما تمسني انا، ما نمسوش بعضياتنا. انا ما عنديش مشكل كاس العالم يفوز به افريقيا، كاس في دول افريقيا، ما كرهش بلادي، ولكن حنا ما تنشوفوش اللي بغى يربح معاهم. حنا ذاك اللي بغى يربح العام طويل. اذا ربح العام طويل هي غير خلي عليك المغرب، لا حاسب المغرب مع من غيلعب مع من غيطيح، راه ما غيديرش بحال العام اللي فات. شوف فين المشكل اللي عندكم، كل واحد يهضر على راسو على بلادو. حنا هنايا ما تنهضروا حتى على شي حد، حنا تنهضروا على فرقنا، ما على فرقنا هي المنتخب ديالنا حاسين به غادي مزيان، وواحد اخر يرد لك الباله وما غادي يلعبوا ولا ما لعبوش مزيان، ودي كل يقلب على. حنا انا يكفينا فخر اننا وغنبقى نقول هذه راه احسن من الالقاب، لانه لما الانسان يولي يحس براسو انه عنده مكانه خير ما يكون عندك واحد اللقب وبدون مكانه. حنا تنلعبوا لروسنا، حنا لعبنا لروسنا، مشينا نصف كاس العالم كان نمشيو للمباراة النهائية. حنا الخير اللي درناه هو انه حيدنا واحد الحاجز نفسي عند الفراقي، ولا كل شيء غادي دير بحال المغرب ما كاين مشكل. حنا بغينا انك تدي كاس افريقيا، كانت كبلد افريقي او بلد عربي ما كاين حتى مشكل، فوز الله يربح. حنا درنا نصف النهائية دير انت خير منا، ولكن ما تشوفوناش لا كيشتيو دابا انتم ودخلنا في حسابات المغرب والمغرب وشي راد البال هذا ولا هذا. حنا ما كنا راضيين حتى شي واحد. حنا العكس من هذا، اننا حيدنا الحاجز النفسي حتى ولاو الناس يقولوا حنا غنديو كاس العالم. دابا حنا لما درنا نصف النهائية وقلنا بغينا يعني ولينا تنقولوا كجمهور بغينا نديو كاس العالم، هذا في حد ذاته راه فوز كبير. راه اللي ما كانش قادر يحل فمو على كاس العالم ولا قادر يهضر ولا قادر يقول بانه انا غندي وانا غندير وانا غندير وانا باغي وانا غنفوز كاس العالم، صعيب تقول احسن واحد. انا صلاح دار واحد التصريح، انا تقرا التصريحات، قال بانه صنعنا التاريخ والكل شيء تذكر هذا الانجاز انه ربحوا نيوزيلندا، بغى يفتخر بهذا الشيء. نقولوا لا، خليه هو بالنسبة لنيوزيلندا الفوز عليها ودخل التاريخ ما كاين حتى مشكل. اول نقطة في التاريخ، في اول انتصار بغى يدخلوا التاريخ، نقولوا لا، معنا ماشي نقولوا لا لا واش حتى لا انجاز مزيان بالنسبة لواحد ما عمره ربح في كاس العالم وربح وبغى يعتبرها بانه انجاز، خليه له ذلك. حنا ما بقاش بنا حنا ستة انتصارات قليله.